صارت مشكلة احنا ومصر اللي احنا جيران، معناها ما فهمتش انا وجاري ايش مدخل حماري. ايش دخل؟ مش هذا توني، شكون هو؟ هذا فرخ بوماضه لبناني، ما نعرفش عليه. بالله خلينا نحكي معاه، بالله خلينا نرجع لي تصويرته، خلينا نركز معاه بالكدا. ولا يتعدى في الاذاعات عندك. ليه عندك الحق. شكون؟ في واحد شقنوس لبناني كان ياكل ما تقولش على اسمه، ما. خليه، هي هذا السيد هذا. في توني حياتي خدود كلها وعجبوني ولا شيء، ما فهمتش. انا نحب نقول له يا توني يا ولدي راك لبناني على روحك، معناها خليك معناها سلس محلاك مع برفان ودنيا ورايض، معناها بختانا توانسة ما تدورش بينا، ما تدورش برا، شوف حاجة اخرى تلهى بها. السيد هذايا تو والله لا فهمت انا، تو انا حكيت على محمد صلاح يعيش في مصر، احنا والمصار واخوه ديما نفادلكم مع بعضنا، ديما الاهلي تربحنا مرة نربحوها مرة الزمالك نفركوا فيهم على بعضنا، عندنا تاريخ معاهم معناها سواء l'Espérance، l'Étoile، ال Club، CSS، عندنا تاريخ التوانسة والمصار قراب لبعض. تعاركوا احنا مثلا صارت مشكلة احنا ومصر اللي احنا جيران، معناها ما فهمتش انا وجاري ايش مدخل حماري. ايش دخل حماري يا اخ؟ انت في على روحك كان جبت اليسا، كان جبت ملهمة الشباب المناضلة مايا خليفة تكلم. بالحق الفازات اللي تعمل فيها هذه نتاع مو صلاحية، تتقعد يا ولدي سايبنا يرحم بوك. ما اخي بو يتكلم، شو مدخلك؟ واش شرح لك؟ شو مدخلك؟ التوانسة فرحوا به في الكومنتارات، قاعدوا له تفكيره في الكومنتارات. شوفوا في العالم الفرنسيس فاش يعملوا، شوفوا التلاين وهو مش زال يا تبولي هذا. قل له راك لا تمثل شعب لبنان، شعب لبنان شعب عظيم، وعندي صحابي لبنانيين عندهم وعلى دلعونك، على دلعونك، انا نقول له وعلى دلعونك وعلى دلعونك، انت ليه في حاجة تلبس تحت السروال. العلم معرفة، والمعرفة نور، والنور كهرباء، والكهرباء خطر، فلما العلم؟ كل واحد تحبوا تنقدوه وتعملوا سكتش عليه. هذه المرة الجاية باش نحكي أنا على جورج وياه، خلي جمهور ليبيريا.